الهام شاهين، عفوا شاهين ابو الهام، عبود حيدر. لا حيدر عبود، تدري انا كل لحظة بغيابك اتمزق. تتمزق؟ عندي تمزق برجلك. حياتي. انا اخويا انا شفت مختلف، قلت لازم ازرق الاسنان. شلونك؟ كورونا جديدنا اقوى. والله راح نسوي احلى كليب وداعت امك. اي والله حتى كليب انزل يا حتى راح نسوي كليبات للصبح. الدنيا حكي والله العظيم. طبعا ما احكي لكم المفاجاة انه الشاب سنابه يجي يعرف انا وين. المفاجاة انه شفت عبودي عبد الله الحميد. استاذ حيدر حبيبي. حبيبي. طبعا تدرون انه عينه حلوة دا اشوف شيء جديد. لا اخويا انت فنان يعني. لا. بس الملاحظات بسيطة يعني. الله تك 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 تك. الله اي تك تك مالتك. اموت عليكم فدوى القلب. جمهورك كلهم. يعني انا حيدر مصيبة، لازم يوصل للعالمية اصلا. فدوى القلب. international والله. فدوى قلبك عبودي. تنتظرون راح كليب انا ان شاء الله انا وياك. انا بدون ما يقول لي. okay. حسون اكيد. اخراج حسين فوزي الكبير. شيء جديد انتظروه. حلو. برنامج مهم.